عمي مو كل مدعبل جوز، هواي نسمع بهذا المثل وقصة المثل. اكو وحدة مات رجلها وهي بعدها صغيرة وعدها ولد صغير، ويقولون عليه شوية مضروب بعقله. فد يوم شافهم القاضي مال الولاية، والقاضي يعرفهم، فقال للولد: عم شبيها امك شو صايرة صفرة؟ فالولد قال للقاضي: والله جاي تاخذ دواء بس ما تصير زينة. فالقاضي قال له: عمي امك تريد جوز، وكانوا اهلنا قبل يسمون الزوج جوز، مثلا فلان جوز فلانه وفلانه تجوزت. فالولد هذا راح للعطار وجاب جوز وانطال امه وقال لها: هذا الجوز. فامه قالت له: ولك مو هذا الجوز. فرجع ثاني يوم للسوق وجاب جوز نوعية ثانية تختلف عن ذاك وانطال امه. فامه شالته وطقته براسه وقالت له: ولك انت ما فهمت حكاية القاضي، ولك مو كل مدعبل جوز. فهاي سالفة المثل. والمثل يعني مرات تودي لك واحد على شغلة يجيب لك غير شغلة.